عزيزي، شنو هذا الخطاب؟ يعني شنو يفيد الامه؟ شنو ربط الامة بحزني على الحسين؟ يعني انت ليش تريد تفيد الامة على افايا، على قولة المصريين؟ شو عليها الامة بام حزني على الحسين؟ هذا الخطاب ايش وقت نبطله؟ انا اريد اظهر الحزن على الحسين، انا حزنان، استذكرت هاي المصيبة وضجت وتاذيت وحزنت، مثل ما تحزن حضرتك على مسلسل، مثل ما تحزن حضرتك على خروج منتخب، خروج ناديك المفضل، انا اريد احزن على امامي. الامة شو عليها بام الحزن مالتي؟ طريقه الحزن انا اتعامل بيها بطريقتي، بثقافتي، بموروثي، ببلدي، ما لك علاقة بي يا اخي. اريد اطين روحي، انت شو عليك بي؟ الامة شو عليها بي؟ ما لك علاقة. اريد اطبر راسي، انت ما لك علاقة. اريد اضرب زنجيل، الطم، ابكي، البس الاسود، ما لك علاقة. حسين.